مرحبا، كيفكم؟ اليوم بيصادف عيد ميلادي، بس بصراحة أنا كتير حاسة بالحزن ومش حاسة في جو احتفالي كبير، لأنه ب4/8 انضربت بيروت. وبصراحة طول هاي السنة وهاي السنوات والوطن العربي ينضرب من كل مكان ومن كل صوب، الواحد بطل عارف يلحق وين يحزن أكتر. وزي كل الناس بعتقد بكينا كتير وتعاطفنا كتير مع الشعب اللبناني. فحاسة بمناسبة عيد ميلادي حابة أهدي شعر جوزيف حرب لبيروت، للبنان ولمتابعيني اللبنانيين. قلبنا معكم. لبيروت، من قلبي سلام لبيروت، وقبل للبحر والبيوت، لصخرة كأنها وجه بحار قديم. هي من روح الشعب خمر، هي من عرقه خبز وياسمين، فكيف صار طعمها طعم نار ودخان؟ لبيروت، مجد من رماد لبيروت، من دم لولد حمل فوق يديها، أطفأت مدينتي قنديلها، أغلقت بابها، أصبحت في السماء وحدها وحدها وليل. أنت لي، أنت لي، أعانقيني أنت لي، رأيت رايتي وحجر الغد وموج سفر. أزهرت جراح شعبي، أزهرت دمعة الأمهات، أنت بيروت لي، أنت لي، عانقيني. يمكن الكلمات الشعر ما عم بيفيدوا الناس كتير، بس بحس من أكتر العلامات إنه إحنا في عنا وحدة بينات بعض، اللي هي إنه كلمتنا على القليلة بتجمعنا وصلواتنا بتجمعنا. إن شاء الله رح يتحسن الوضع، وإن شاء الله ربنا يعزنا. لعل الله يجعل بعد ذلك أمرا.